ازاي اللي حصل ده؟ فعلا انا ندمانه ومتضايقه. ازاي اما اصحى الصبح واقوم من السرير رجليا تتخبط في كومودينو؟ مش قادره اصدق. كمان صباعي الصغير، مش قادره اصدق. الموضوع ده لازم نلاقي له حل، على فكره احنا مش هنسكت عشان المواقف دي بتحصل لنا كلنا، فاحنا قررنا ان احنا مش هنسكت. الحلول موجوده، الحلول هي دولة يا بلد. هنعمل ايه اكتر من كده؟ والحل الاول هو اللكلوك. يا جماعه اللكلوك ده حاجه بسيطه جدا وسهله جدا. والحل التاني يا جماعه الترابيزات. الناس اللي بتصنع الترابيزات ليه ما تحطش لمبه، تحط لزقه؟ حطوها بقى. هو انتوا ليه بتقولوا ليه ما بنتخبط بتقولوا احنا ممكن نكتم. بقالنا 30 سنه كاتمين. طب ليه؟ حطوها بقى.